هنا اتجه محمد لما رأى الأطفال بالأعلام السوداء، سقط إلى الأرض مغمى عليه. وإذا بطفل ينادي: سيدي يا زين العابدين، تعال وادرك عمك محمد، تكاد تفارق روحه بدنه. أقبل الإمام وضع عمه في حجره، تساقطت دموعه على وجه عمه، فتح عيناه، نادى: بني علي، أين أبوك الحسين؟ بني أين عمك العباس؟ أين بنو هاشم؟ حر قلبي للإمام، ناديت ميتم محمد يا عم جيتك، محمد يا عم جيتك، يتيم وما من معي غير الحريم. قال له: زين، ما أنا بعد ما عندي، عرفت أنه الرجال راحوا، علي من تريد تسأل؟ نادى نجديك يا علي عن العقيلة. وين يسأل؟ يسأل على زينب. أنجدك يا علي عن العقيلة، مهجة حيدر وروحه ودليله، دليله ظنها من الهضم صارت ذليله. الله أكبر. زينب سمعت عتاب الأخ، أقبلت منادية: أيوا أخاه ومحمدا. محمد باوع من بعيد، قال: معقولة هاي العجوز زينب؟ هاي المحدودبة الظهر زينب؟ معقولة انت اختي زينب هيك محدبة ظهرك؟ انت منو؟ انت زينب لو غيرك؟ قلت له: لا والله نزينب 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 اللي يحجون عني. يا ابو جاسم انا زينب اللي يحجون عني، سلية المصايب ما زلني، خويا وحده يا بثر وحده لفلني، نزلا على عيوني وعملني. يقول: تعانقا هي ومحمد حتى هويا الى الارض. تقول له: يا خويا يا محمد احكي لك حزننا، حزننا ابو جاسم من طوح الحادي بضعنا، يا خويا سبانا ويزيد ارخاص ثمن. خويا سبانا ويزيد ارخص ثمنا ثمنا، او سبي الخوارج مو مثل.